بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نستعین اهدنا الصراط الذین غیر المغضوب علیهم قل هو الله احد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد اهدنا الصراط الذين غير المغضوب عليهم. بسم الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. ربنا سبحان ربي سبحان الله الله شريك عبد الله اللهم السلام عليكم السلام عليكم. هم فيها خالدون